مستعد؟ عشان في خبر ممكن يغير حياتك كلها. تخيل ان سعر الذهب ممكن يزيد ويرتفع بنسبة 80% السنة دي. استنى لآخر الفيديو عشان تعرف التفاصيل الصادمة اللي هتحدد هل دي فرصتك الذهبية ولا لأ. متنساش تعمل لايك، تشترك في القناة عشان العيلة بتاعتنا تكبر وتبقى انت واحد مننا. متنساش دلوقتي انك تصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. دلوقتي خليني اقول لك سؤال مهم: هل فعلا الذهب ممكن يكون استثمارك الافضل في 2025؟ حسب كلام امير رزق عضو قسم المجوهرات بيقول الذهب مش بس هيغلى، ده هيغلى بنسبة ممكن تخلي ناس كتير تعيد التفكير في خططها المالية. فالفيديو دوت هعرفك فيه اللي هيحصل اسعار الذهب، واللي في ناس بتقول ان الذهب هيغلى بالشكل ده، وازاي تقدر تستفيد من الموجة دي لو حصلت. يلا ندخل بقى في الموضوع. في نقطة مهمة قالها امير رزق، وهي استحقاق شهادات الادخار بفايدة 27% اللي طرحها البنك الأهلي وبنك مصر في بداية السنة اللي فاتت. اللي هيحصل لما الشهادات دي تستحق، ناس كتير هيبقى معاها كاش، وهنا بقى الفلوس دي لازم تروح في حتة. في ناس هتوجهها لعقارات، وفي ناس هتستخدم شهادات ادخار تانية، لكن في شريحة كبيرة هتفكر تستثمر في الذهب، وده معناه ان في طلب اكتر على الذهب، وبالتالي سعره هيزيد بنسبة كبيرة. مش بس محليا، ده كمان على المستوى العالمي. الدولار الامريكي هيواجه تحديات كبيرة بسبب السياسات المالية في امريكا. لما الدولار يفقد شوية من قيمته، ناس كتير حوالين العالم بيلجأوا للذهب كملاذ آمن، وده مش كلام نظري، ده واقع بيحصل كل يوم. كمان في دول بدأت تقلل اعتمادها على الدولار وتحول احتياطاتها للذهب. كل ده بيزود الطلب العالمي على المعدن الأصفر اللي كلنا بنحبه، وده بالتأكيد هيأثر على الأسعار. خليني أقولك حاجة مهمة: لو عندك ذهب أو بتفكر تشتري ذهب، الفترة دي تعتبر فرصة ذهبية حسب كلام أمير رزق. اللي مع ذهب ما يبيعوش دلوقتي، بالعكس استنى، عشان الأسعار متوقع إنها تطير لفوق. ليه تبيع حاجة هتبقى قيمتها أعلى بكتير كمان سنة؟ اسمع مني النصايح دي. لو معاك فلوس وبتفكر في استثمار آمن، اشتري سبائك ذهب، دي أفضل شكل من أشكال الاستثمار في الذهب. حاول تتجنب شراء المشغولات الذهبية لو الغرض استثماري، عشان المصنعية بتأثر على المكاسب. تابع الأخبار الاقتصادية باستمرار، وشوف حركة الدولار والقرارات المالية اللي ممكن تأثر على الذهب. فاكر لما قلت لك في أول الفيديو إنك ممكن تغير حياتك المالية؟ أهو ده وقت التنفيذ. لو متابع للسوق وعرفت تتحرك صح، 2025 ممكن تكون السنة اللي تحقق فيها مكاسب حقيقية من الاستثمار في الذهب. متنساش تشوف آخر فيديو على القناة اتكلمتك فيه عن أفضل طرق الاستثمار للمبتدئين، هتلاقي فيه معلومات تكمل اللي سمعته النهاردة. ولو شايف إن الفيديو ده مفيد، اعمل شير مع أصحابك عشان كلنا نستفيد. ولو عندك أي سؤال أو محتاج استشارة، أنا موجود، اتواصل معايا على طول. أشوفك في الفيديو اللي جاي. ما تنساش تعمل لايك واشتراك، لأن اللي جاي أحلى إن شاء الله.